وسهلا ومرحبا بكم معنا فيديو جديد ووصفة جديدة على قناتكم قناة بنات الخير. هذا الفيديو اللي كنتمنى يلقاكم على خير وفي صحة جيدة وأحوال طيبة يا رب. غادي نقدموا فيه واحد الشهيوة، نقولوا شهيوة اللي كتشوفوا راه حاطين لها العجينة ديالها، خضيرة، دجاج، زيت، بيض، فرomاج، مايونيز. غادي نوجدوا ساندويتش بحال اللي كناكلوا على برا، ولكن غادي نوجدوه في الدار ويكون حسن. علاش لا؟ كلشي كيقول نبعدوا على الماكله ديال برا كضر الفلوس، علاش ما نوجدوهش في الدار بديك اللذه والمذاق اللي كناكلوهم على برا، ولكن بالتاويل والنقا ديال الدار. وبطبيعه الحال باقل تكلفه، وهادشي اللي كيقلبوا عليه الحدقات كاملين. هاد الساندويتش غادي نحتاجوا ليه في الخبز ديالو كميه ديال الفورس. غادي نحتاجوا ليه سنيده، خميره معلقه كبيره، سنيده معلقه كبيره، والخميره معلقه كبيره ما عمرتهاش بزاف، زدت معاها شويه ديال الخميره ديال الحلوه ومليحه بيان سور. غادي نزينوا الخبيزات ديالنا بالبافو، اللي ما توفرش ليه ماشي مشكل وماشي ضروري، يقدر يعوضوا بالصانوج، وهو كيكون في المحلات التجاريه اللي كيبيعوا لوازم ديال الحلويات وحتى في الهرايه الكبار. الا ما كانش غادي نزينوا بالزنجلان محمر. الساندويتش غادي نديروا ليه في الداخل ديالو الدجاج اللي كنحتاجو للتتبيله: ملح، خرقوم، سكينجبير، بزار، كمون، تحميره او فلفل احمر حلو، بصله يابسه، اللي عنده الثومه يابسه حتى هي يضيفها. انا ما عنديش، درت غير الثوم عادي طري حكيتها. عندي شويه د الكاري، الا متوفر ما توفرش ماشي مشكل، وزدت معاهم حتى شويه د الزعتره مدقوقه. وغادي نحتاجو مطيشه، خيار وبصله، اللي عنده الخص يديرو، اللي بغى يدير اي حاجه في الداخل ديالو يديرها. بالنسبه للمايونيز غنحتاجو كميه ديال الزيت، بيضه وحده، شويه لا موطارد قاده ليا، استعملت غير هاد المعلقه هادي قاد ديال الغرض، جوج فريميجات، ملح، بزار. كما كتشوفوا هادشي كله كيكون عندنا في الدار. علاش اللي ما نوجدوا لي ساندويتش في ديورنا؟ الا ما كناش كنعرفوا نتعلموا مع بعض. مرحبا. اول حاجه غادي نبداو بها وهي الدجاج. والدجاج قبل ما نستعملو انا غسلته مزيان، درتو شويه في الملح والخل والماء، خليته واحد المده تقريبا واحد نص ساعه. من بعد حيدته درتو في الثلاجه يتجمد شويه باش يجي ساهل في التقطاع ديالو. كما كتشوفوا نقطعوه بهذا الشكل هذا. بسم الله. كيجي ساهل في التقطاع الى تجمد الدجاج كما كتشوفوا. نحاول نديرو بنفس الحجم ما امكن. والتقطاع راه كيبقى مساله اختياريه، غير نحاولوا القطع تكون شويه كبيبره بحال هذا القياس وبحال هذا القياس، ماشي ضروري تكون قد كنبغيو بالزربه نقطعوا هذا الشيء هذا. تقدروا تستعملوا حتى الكفته، ماشي ضروري الدجاج. من بعد ما قطعنا الدجاج ديالنا غادي نحاولوا نتبلو بهذوك التوابل اللي شفنا في الاول. عاد ندوزو نعجنوا العجينه ديالنا باش نلقاو دخلات فيه العطريه. بسم الله. الثومه نحطوها هي الاولى، وغادي نستعمل التوابل كلها مع بعض. اللي عنده شي اضافه يديرها مرحبا. خلطوه مزيان باش يدخل فيه التوابل كلها. بارد شويه، برد بزاف ماشي شويه. كما كتشوفوا راه تخلط كله، ريحته زوينه مع داك الخليط وداك المزيج ديال النكهات كاملين. فهمت تبارك الله. حاولوا تغطيوه باش تبقى ديك النسمه. كما كتشوفوا ها هو راه زوين بزاف. الريحه ديالو كتشهي صراحه وبكل امانه. غادي نخليه يتشرب ديك الاقامه
وغادي نبداو مع بعض في العجينه ديالنا. بسم الله. نبداو العجينه ديالنا، نضيفوا العناصر اللي محتاجين للعجينه واللي سبق ذكرناهم. بسم الله. العجينه خصها تكون مرخوفه بزاف، تقريبا كتلصق في الايد باش الخبيزات يجيو رطيطبين. غادي غير نخلط هاد السلافه هادي وندلكها فوق البوطاجي ديريكت. شويه ديال الصباح ولا نقولوا لا سيمفوني اللي كتكون في الكوزينه. العجينه بدات كتخلط، غادي نقلبها هنايا وندلكها مزيان. بسم الله. حتى غير هنا على حساب عجينتي. العجينه انا عطيتها الماء في الاول، راه كنحس بها رطبه، ما يحتاجش نزيد ليها الماء، غير ندلكها مزيان ونجمعها نخليها تخمر. نحاول نطيعو راه فعلا كنطيعو المايونيز، كيطيعنا وكيطلع. طلعوا المايونيز ديالنا على ما تخمر العجينه وعلى ما يتشرب الدجاج دوك التوابل. انا نجمع العجينه ديالي ونتلاقاو باش نطلعوا المايونيز اونصومبل. خلينا العجينه ديالنا كتخمر، ودابا غادي نبداو نحضروا المايونيز ديالنا. بسم الله. نزيدو البيض كله، ملحه وجوج فريميجات والبزار. هاد لا موطارد اللي قلت لكم نقيت عندي، اللي بغى يزيد شويه اكثر يجي، راه غير كيلذذ. ونبداو بسم الله. بحال هكا خصك تخلط البيض والفرماج مزيان. كما كتشوفوا راه كندور في نفس الاتجاه. كياخد شويه الوقت وشويه اليد، ولكن ماشي مشكل. كما قلنا بغينا كلشي ديال الدار، صنبوها حتى يتمزجوا مزيان ونرجع لكم. كما كتشوفوا ها هما يا الفرماج والبيض راه تخلطوا مزيان. غادي نبدا نضيف ليهم الزيت بشكل تدريجي، وكنطلع المايونيز ديالنا. نفس الاتجاه باش المايونيز ما يرجعش ينزل. بنين نقصو نشوف واش خاصها شويه د الملحه، ولكن هو هذاك ما شاء الله. نستمروا هكذا حتى نلقاو القوام اللي بغينا. المايونيز ديالنا ها هو هكذا كيعقد، صافي نحبسو.
غادي نديرو المايونيز في الثلاجه ونرجعوا العجينه ديالنا نشوفها فين وصلت. العجينه ديالنا تبارك الله خمرات وخفيفه. ندير شويه زيت في يديا باش ما تلصقش. قلنا على الصداع. هاد الموس هذا نيت قطعه على 3 هكا ولا حتى على 4 ماشي مشكل. القياس اللي بغيت انا بدوك لي ساندويتش ديالي. عجينه مطلوقه بزاف وكما العاده كل ما كانت مطلوقه اكثر راها كتجي رطبه اكثر في الماكله ديالها. نجمعها ونخليها هنايا حيت غنعاود نخدمها بحال هكا. شفتو كيعطيها الطوح. كنروليوها بهذا الشكل. عفوا مرخيه بزاف داكشي باش كتلوها بصعوبه. كنخليها بهذا الشكل هذا تجي على شكل باريزيانا ولا نحطها في المول ديالنا. عفوا في الطاوله غتدخل الفران ما محتاجاش مول. كنكملوا بحال هكا. راه درت الاولى والثانيه والثالثه وهذه هي الاخرى. نحاولوا نقادو لا فورم بيدينا هكا حتى هي نديروها هنا. كما كتشوفوا ما تقطعوش قد راه جاوني جوج صغار وهذه جوج كبار. خليهم شويه يرتاحوا او يخمروا قبل ما ندخلوهم الفران. في هذا الاثناء غادي نحاول ندير الدجاج ديالنا يتحمر في المقله. كما شفتوا هادو راه بداو كيخمروا الخبيزات ديالنا. هذه اللي كانت طويله بالي راسي زدت فيه شويه راه قسمتها على جوج. الدجاج ديالنا راه كيتشحر كما قلت. درت شويه سنيده في الماء غادي ندهن بها هاد الخبيزات بهذا الشكل باش كيجيو محمرين من جهه وباش كيلصق فيهم داك الزنجلان والطابو اللي غادي نرشو فيهم من جهه اخرى. كما كتشوفوا دهنتهم كاملين. دابا غادي نحاول نرشهم بالزنجلان وبالبافو اللي كانوا عندنا. بسم الله. كيف كيقولوا ما تدخلوش. غندخلوهم الفران غادي يزيدوا يتنفخوا باش ما يجيوناش شي بلايص خاويين. ما ندخلوش. هي الاولى ندير شويه زنجلان. وهذه اللي ما صدقاش كتبان ديفورمي غنحزروها بشويه د الزعتره اللي نسمى بالزعتر. شخصيا انا ما عنديش مع البافو بزاف. ماما زعتره والزنجلان والصانوج صحيح. هذه بالزنجلان
هذه درتها طويله بزاف وليت قسمتها فيها خير، كيبانوا ليا زوينين هاد لي صغار، وهادو طولهم معقول. ناخذ وحده ونكتفيو. كما شفتوا ها هما دهنتهم بالماء والسكر، زينتهم بالزجلان طافو زعتره وغندخلهم يطيبوا. وكما كتسمعوا راه الدجاج ديالنا كيتشحر، وندوزو للخضيره نقادوه. على ما يطيبوا الخبز ديال الساندويتش غادي نقطعوا الخضره ونوجدوها. نقصوا منها شويه القشور ديالها مطيشه، اللي بغى يخليهم معليش غير هما شويه صعابين في الهضم. كما قلت واخا غير شويه نقصوهم. ما نساوش الدجاج ديالنا، نورمال غنقلبوه. كما كتشوفوا راه غادي كيطيب شهوه منه. ندوقوه ما فيها باس، غزال تبارك الله. كما كتشوفوا انا نقصت شويه، خليت شويه ديال القشور حيت كلشي 100%. خيار نفس الشيء، ما غاديش نحيد القشور كاملين، ما عنديش الخس، غادي ندير غير الخيار. غنحاول نقطعو رقيق شرائح. اما الدجاج طايب نديرو هاد التخديره هذه خضره باش تطري لنا الساندويتش ديالنا كما كتشوفوا. وندوزو نقطعوه كما كتشوفوا. انا راه بديت كنقطع الخيار ديالي بهذا الشكل. ردوا البال ديالكم باش ما يجيش قاصح في الساندويتش، داكشي باش اختاريت نقطعو هكذا. قطعوا ردوا البال كيكونوا ماضيين هاد الماس على هذا الشكل هذا. حطوها كاع نتوما وقطعوا لي خفنجه. نكمل الخيار وندوزو نقطعوا البصله ومطيشه. ها انا كملت الخيار كما كتشوفوا جا زوين، جا رقيق شرائح. حطوا هنايا قطعوا البصله. مطيشه راه مغسوله عاد نقيتها، البصله اللي لا ما عندنا كاين نديروا ليها. انا غسلتها وغنقطعها قطعها دوائر. كملوا البصله قطعوا مطيشه. قطعوا مطيشه على شكل دوائر اولا بالشكل اللي مناسبكم ومريحكم. حيد من هاد السريعه هادي باش ما يفزكش داك الخبز. ها الخبز العجينه ديالو طريه ورطب. نكملوها ونجبدو الخبيزات ديالنا من الفران وندوزو للحشوه ديالهم. الخضره ديالنا هي قطعناها كامله. الخبيزات ما شاء الله طابو ديال الساندويتش كما كتشوفوا جاو زوينين تبارك الله. هاد الخضره هادي اللي قطعنا نحاولوا نرشوا لها شي شويه د الملحه باش ما تجيش ما فيهاش المذاق اولا مسوسه في وسط الساندويتش. وللمعلومه الدجاج اللي شحرته في المقله رانا درتوه في الفران من بعد ما طاب باش ينشف شي شويه. ها هو الخبيزه طابو. الدجاج كما قلت درتو في الفران نشف شي شويه. خضيره ها هي والمايونيز نوريكم كيفاش جا عقاد، جا زوين. ناخذ شي خبيزات كما قلت لكم راهم واجدين. سمحوا لي تقطع ليا التصوير. غادي نقطعوا الخبيزات ديالنا. يردوا البال
كنبداو نعمرو كما كتشوفوا كيجيو هكذا. ممكن تنقصوا ليهم شويه البابه الا ما بغيتوهاش، انا ما كتعجبنيش. ديروا لا مايونيز، نديروا الخيار هو الاول، كما كتشوفوا، وغادي نديروا فوقو البصله شويه. هاد الخبيزات من الافضل نبقاو نوجدوهم ونخليوهم عندنا في الدار، وقت اللي احتاجيناهم نعمروهم. ولا تقدروا ديروا غير اومليت مع شويه المطيشه والبصله، خس، فخوماج، وانتم دايرين ساندويتش بالزربه وقايه ديال الغرض. نديرو الدجاج كما كتشوفوا، نكملوا لي ساندويتش ديالنا كاملين بنفس الشكل، ونتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي. وهادو هما لي ساندويتش ديالنا اللي وجدنا مع بعض. كما قلت باقل تكلفه ممكنه، نقيين، موجدين على يدينا، عارفين اش فيهم. وقلت لكم تقدروا توجدوا دوك الخبيز ديالهم، تخليوهم عندكم في الثلاجه، فوق ما احتاجيتوهم كتوجدوهم. اما بالنسبه للحشوه او باش تعمروهم فكيبقى لكم واسع النظر. كما قلت اومليت ومطيشه وبصله وفخوماج قاد ديال الغرض ونقيين وديال الدار. حاولوا تجربوهم، راه ساهلين بزاف. وما تنساوش الاشتراك، الضغط على زر الاعجاب، وتخليو ارائكم في التعليقات. والهلا يخطيكم، وشكرا بزاف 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 للناس اللي كيساندوني وكيشجعوني. الهلا يخطيكم عليا، وخليتكم على خير ابنات اولاد الخير.